وراه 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 هذا، اروح ابوك. لقيتو يدير ما ولوش يحشمو كاع الفكارن هادو. لقيتو يدراكي لي في المودام، لقيتو يدراكي في المودام، عيني عينك، قبضتو كروندي لي يدراكي في ال modem. Bon، راني فاهمك، يعني على بالي بلي موسم التكاثر تاع السلاحف والعفايس تقال، mais ماشي هكا خويا العزيز، ماشي هكا. دراكي في المودام، واش راك حاب تزوج بال هاي نقولوا راك تزوج بالمودام، هاي يقول لي واش تجيب؟ ها تجيب طفل تسميه ADSL. ما كاش كيفاش ريكي، ما كاش كيفاش، ما تزيدش تدراكي المودام. اخي مكبوت يا اخي، جايب فكرون مكبوت نربي فيها انا عليه. اش بيك خو؟ ها ما تخرجش كاع انت ما في الحجر الصحي، وانت اصلا عايش داخل حجره. كما دير الحجر الصحي داخل الحجرة تاعك، داخل راسك، تخبى داخل. سبحان الله، رايح دراكي في المودام انا. اش بيك خو؟ ها بالك بالك حنا عائلة محتشمه كل هاد العفايس. انا جبتك باش دير لي connexion في الدار مع المودام، عاشي دراكي فيه. سبحان الله، ديروا لي التكاثر هنا. واش الحبيبة؟ اسمع، وكاين واحد يحوس عليك. شكون؟ اش كي غير تعس في روحك. انا عطيت له l'adresse تاعك exacte وجاي لك حتى الباب الدار. بقى له واحد السمانه ويلحق شريكي ما شيت لك. سي محمد، علي منك تهدر، ما فهمت شكون هذا واش يجي يدير وقتها. اش كي غير بالك، بقى له سمانه ويلحق لك يجي عندك. وهذا السيد اسمه رمضان. Voilà، درت لك هذه النكتة يعني في اطار الفكاهة والدعابه باش نقول لك يعني رمضان كريم على طريقتي الخاصة، باش نديروا شوية شوية ضحك. هاك تضحك دوكا، دير في الضحك. واش بيك؟ ها المشكلة c'est que في جميع دول العالم كي يحبوا يهنئوا مسلم على رمضان يقولوا له رمضان كريم، السلام عليكم. حنا لا لا، جماعة زينه، عشاق الفكاهة الغامله، عشاق الدعابه، يكتبوا واحد ال texte هكا يكتبوا فيه بالك راه جاي لك انسان راه حالف فيك بقى له سمانه ويلحق، مع الاخر يكتب لك راني نهضر على رمضان. وزعما انت تلعبها زعما خلاص نخلعت. اوه صاحبي، I didn't know، لا خلعتني صاحبي. انت عندك الزوين هذا عنده مستقبل في الفكاهة، تروح بعيد في الضحك ياك. ما تقدرش زعما تبعتها كيما كاع الدول، كيما كاع البشرية، قال السلام عليكم رمضان مبارك تصوموا بصحة ولهنا. ها لازم دير texte، ها وال texte هذاك من 2005 وتنفخ لنا عفسه في ال corps تاعنا. لازم تكون نفاخ، تقدرش تكون انسان عادي والو. بعيدا عن الفكاهة الغامله تاع les groupes تاع فيسبوك و les messages، حبيت نقول لكم عفسه. درت لكم الضربة اللي فات page تاع تليفونات، قلت لكم يلحق 70,000 يدير لكم concours. دار لكم concours، ربحوا، وكاين بزاف اللي ما ربحوش، واللي ما ربحوش جايين يشكوا ليا حاسبيني انا البلدية ولا والي انا ياك. En tout cas خاوتي، انا درت اللي عليا، قدرت نافيكي لكم deuxième concours باش تربحوا تليفون، ça fait plaisir. البنادم اللي كونتاكتيتو باش ندير معاه هذا ال concours انسان vrai نشتيه parce que نحبو في الحياة اليومية، يعني صاحبي بلا انستغرام، انيس فون. هذا الانسان déjà الحاجة الاولى، السيد عنده page يبيع تليفونات، هو déjà étudiant، وحنا les étudiants لازم نترافدوا بيناتنا. عنده page انستغرام فيها 200 الف شي abonnés. كاين des influenceuses صاحبي ما عندهمش 200 الف abonnés. قلت مادام انيس نعرفو لا حياء بيناتنا وصحيبي، قلت نهضر معاه باش نديرو concours deuxième عنده في la page، منها انيس يستفاد ومنها الناس اللي ما ربحتش في ال concours الاول تربح في ال concours هذا. قبل ما نحكي على ال concours حبيت نحكي على انيس فون. انيس هذا الانسان انسان مريض، مريض بطريقة ايجابية. كي تشري عليه تليفون يعطيك طابليطه شيكولا قد هاك، original تاع الشيكولا تاع فرنسا، هذوك لينت وطوبليرون باش كيفاش يسموهم، الشيكولا الغالية يعني، تسمى رابح رابح في l'affaire. En plus de ça عنده carte fidélité شريكي، هاد carte fidélité تكزيستي غير عند اللي يبيعوا الريحة. انيس عنده carte fidélité في تليفون، يعني تشري عليه 10 تليفونات تولي عندك بونوس تدي عفسه باطل. En tout cas voilà، دار concours باش تربحوا تليفون. Voilà خاوتي، اللي ما ربحش في ال concours الاول تقدر تمشي 1000 يسحق l'encouragement خاوتي. من الاخر ال compte تاعو راهو هنايا. الحاجة الاولى ادخلوا كاع ابونيو، نسحقكم لازم يتنخلع tellement يتنخلع يولي يوزع في الشيكولا باطل لازم. حاجة الاولى. حاجة deuxième، مور les stories هادو نحط لكم ال concours باش تبارتيسيبيو. Facilement تربح فيها، en plus ما راك خاسر والو، تدخل تابوني. حاجة الاولى خوتي، هذا انسان étudiant لازم نترافدوا بيناتنا حنا les jeunes. هذا كان مريح étudiant برك، ديسيدا يفتح compte انستغرام يبزنس في التليفونات، ولحقت له la page قلت لكم حتى ال 200. بر الشمس كي ما تكونش قوية بزاف باش نتورني بها les vidéos على جال الضو. حتى اليوم كنا نستناو في ال moment اللي نلحقوا فيها 1 مليون abonnés، قدنا 18,000 abonnés ونلحقوا 1 مليون d'abonnés. عباكم في اكبر الاحلام، في اعظم الاحلام تاعي ما كنتش النوم يكونوا عندي 1 مليون متابع. كنت نقول كي نكلاطي كاع يولوا عندي 70,000 80,000 ونموت بالفرحه على جال دوك 80,000. Mais كيما يقول لك ربي قدروا هذا كاع بقدره الله تعالى اولا، وثانيا بقدرتكم انتوما، كون ماشي نتوما اللي حبيتوني، نتوما اللي كنتوا تتبعوا les vidéos تاعي. كون مازالني انسان يعني ما عنده حتى عفسه spéciale. انا صرات لي عفسه spéciale في حياتي اللي هي انتوما، malgré 1 مليون ولا 3 مليون 4 مليون، الرقم ما يحددش قيمة الانسان، بصح يلخص العمل والتعب تاع اللي تعبناه انا وياكم في مده 3 سنين. ça fait vraiment plaisir. donc خاوتي، بقى لنا 18000 برك. اللي حاب يبارطاجي يطاقيني في story، يكتب واش يحب، اكتب واش تحب في story، طاقيني باش نلحقوا 1 مليون abonnés. الا ما حبيتش معليش ريكي، هذه plaisir، ما نفورسيوش، كيما قال لك ما تفورسيش الرب احمد. دوكا خاوتي بغيت نقول لكم شكرا كاع كاع، من جميع واحد دار لي j'aime في حياتي، من جميع واحد سبني، parce que اللي سبوني تا encourageاوني باش قدرت نمشي، باش قدرت ندير خطوة مور خطوة مور خطوه. من جميع واحد بارطاجالي، من جميع واحد شاف فيديو تاعي، من جميع واحد عاوني، من جميع واحد ضحك، من جميع واحد ورا لي يماه الفيديو، من جميع واحد ورا لخوتو. يعطيكم الصحه، راكم كاع في القلب. و voilà خوتي، وهذا ما كان. احبكم jamais حشمت، ماشي مداري نقول هذه تاع نحبكم، والله غير تحشم، حشوم.